في كنيسة زينة. قتلت مرا وراجل. وشحال حكمولك؟ 25 سنة. 25 سنة، ووقتاش يشرعوك؟ شارعوني عندها 15 سنة من اللي شارعوني. أما لا قعدوا لك 10 سنين كيما أنا. قولي لي حنوني، شحال عندك دراري؟ يرحم والديك يا مخلوقة، عفيني عفيني وما تزيديش تهضري لي هاد الهضرة، خلاص خطيني خطيني. ومن بعد واش صرالكم؟ ايه، حكاية حبيبتي من النوع الرفيع كما تقولوا نتوما. ديك المرأة مسكينة مظلومة من أولها لآخرها، ما عندها سعدها مسود. وين نقدر نصيب هذه فاطمة الزهراء؟ أرواحي غدوة إن شاء الله ونقدمها لك، بصح تجيبي معاك شي مصروف. نجي لك هنا؟ لا لا، أرواحي ليا الفوق وين الفوارة. ايه، عندها سكنة تاع الصيف وسكنة تاع الشتاء. اسمعي بركة ما تمهبلي عليا، ها؟ بركة ولات سكنة. ما قلتك والو. ها يا روحي، وما تنساش تزيدي تجيبي معاك دراهم، ها؟ غدوة مالا. غدوة إن شاء الله، بصح جيبيهم ما تنسايش.